من أيضا أبو حسين يقول: تزداد عندي وتيرة السعال خاصة أثناء الليل. هاي سؤال كتير مهم وكتير بنتعرض له مرات. بيقولوا لنا المرضى انه ما فيهم عم يناموا بسبب السعال ما بيخليهم يناموا. بدنا نركز على اخذ قصة كتير مفصلين من المرضى بهالحالة. بنفكر بالارتجاع المعدي المريئي كسبب اساسي بهالحالات. نطلب من المرضى انه ما ياخذوا وجبة كبيرة قبل النوم، ما ياخذوا الأطعمة اللي بتسبب زيادة بالقلس المعدي المريئي أو الارتجاع المعدي المريئي. مرات كمان بدنا نسألهم عن أعراض الجيوب، إذا عندهم أي آلام بالجيوب أو أعراض حساسية أو أعراض سيلان أنف، لأنه كمان المفرزات البلعوم الخلفي لما المرضى لما بنستلقي على السرير هالمفرزات ممكن تصير تخرش وممكن تنزل على الرئة وتخرج البلعوم بصورة أكبر أثناء الليل. فموضوع زيادة السعال أثناء الليل بدنا نستقصي عنه أو ناخذ قصة كتير مفصلة، بس بركز على موضوع الارتجاع المعدي المريئي وموضوع كمان مفرزات البلعوم الخلفي.